السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من كوغونيج بوكيمون السيف وبوكيمون الذراع كوغونيج. احنا نلعبوا فيها على بوكيمون السيف كما تشوفوا بوكيمون épée. كما خليكم الحلقة اللي فاتت، اليوم مش نقابلوا الثلاثي الأسطوري الطيري les trois légendes، le trio légendaire oiseau، اما في نسخة جالير، يعني مش الاصليين. الاصليين هما كما نعرفوهم في كانتو، لكن هذوما النسخ يعني نسخة متاع جالير. نبداو على بركة الله وان شاء الله نكملوهم في حلقة اليوم الثلاثة اللي هو صعيب شوية. normalement تو ثما cinématique باش تجينا، cinématique رائعة. روعة. وذاك مشى على شجرة غاديك نعرفو مكانو. donc باش نفركسو عليهم باش نشدهم. Allô chef, c'est moi Dylan. Je t'appelle parce que j'ai une question. Mais avant ça, tu as vu les infos à la télé? Il se passe un truc pas croyable. Deux Pokémon oiseaux apparus dans plusieurs coins de la région. Ok. Oui, c'est avec le chaleur dans terre sauvage. شنو؟ أما واحد في terre sauvage، واحد في Usularmure، وواحد في كورونيج. أوه. donc باش يفركسوهم في ثلاثة مناطق مختلفة، يعني مش تلقاهم ثلاثة في كورونيج هون. Les mêmes oiseaux que du donc هاك بوكيمون orange في terre sauvage، بوكيمون noir في Usularmure، وبوكيمون violet وكورونيج. تيك تيك تيك. donc donc صعيبة كان باش نكملوها في ما فما حاجة. ما حبتش. On dirait que quelque chose a bougé. شنو؟ هذه ما كانش متوقع. غريغو مش متوقع، ما كانش متوقع. صعيب شوي. مش على حلقتين، حلقتين مو حلقتين، بعد ما تحصلنا في الجحر هذا شوية وقت باش نعمل على حلقتين normalement. نخمم نبدأ في حلقة واحدة. ديرا ماكس بتاع سيلفوري أول مرة. لازمني en plus نديرو البوكيمونات، نمشيو نديرو البوكيمونات و استعمل واحدة. وحرت روحي زغوت. أوف. Normalement ça y est. Ok. Ok, عطونا برشا حاجات. Ok, عطانا برشا حاجات. باهي، بعد هذا الكل donc شفناها المنطقة presque الكل. نمشيو لديلان ونبداو سلسلتنا في البحث عن البوكيمونات ال légendaires. نحطو Zeraora هو الأول. Ok، خذيت المعلومات على العصفور الموجود في الكورونيش. قالك هو ينقسم، يعمل خيالات ويروح به. Donc normalement باش نلقاوه هوني. Normalement اهوك. Ok، توا ايش نلقاه هنا؟ عايزين نفهم ال système كيفاش. Normalement يبدا غادي، normalement نعاودو. شوف عصفور فوق. لا محالة. مش وقته. خلينا من هذا، نمشيو نشوفوه اللي في ال terre sauvage. اللي في ال terre sauvage، شوفوا اللي في ال terre sauvage. هاك يعني هذاك اللي نقصنا توك. الله أكبر، يعني نقصنا زيادة طقسي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. عليه هك، عليه هك، عليه هك. Impossible. Impossible. Okay. إلكتور بدون حتى تفلسيس. أنا استعمل ال full charge. Full charge. Full charge. نستمتع شوية مع المنافسة متاعو معاها برجولية. استعمل hyper barre زعما. سلام. مش ما نخسروش برشا وقت، donc نستعملو كي تستعمل l'hyper balle، يعني normal تقعد ما بين كان توصل حتى 30 كرة وما تشدوش، يعني donc عشان نضيعوش وقت احنا نستعملو ال master ball. وكان تحبوا على ال master ball كان كيف تتصلوا بيا انا نوفرهم لكم قد ما تحبوا des master ball. بسم الله. Forme Galar كما قلت لكم، ثم ال forme تاع Galar و forme Kanto عادي. Et le nom qui a été choisi pour ce Pokémon dont les plumes produisent des crépitements électriques si on les frotte. Ok. كان حكاهم يعملوا كما نقولوا شرارات électroniques. اي donc باش نعمل mise à jour. خاطر البوكيمونات هذوما هما بوكيمونات كيما نقولوا احنا مهمين بالنسبة ليا، كيف كيف trois، يعني مش قوي برشا، اما Pokémon légendaire يقعد. باهي تو نرجعو نمشيو les armures ولا نرجعو للبوكيمون؟ نحاولو نرجعو للذية هوني، شوف شنو حكاية Pokémon violet، يعني كيفاش نجم نشدو، يعني من نديرو البوكيمونات ومن نسهلوه. يمكن نكملوهم في الحلقة هذه، يمكن normalement يمكن نجمو نكملوهم في الحلقة هذه، حتى كانت طولت شوية ميسالش. Violet. ففهمتش علاش ديما مركز على هذه، خاطر نتصورو ديما يبدا هوني. اها طبعو. Ok. لعنة الله على ابليس، لعنة الله عليك. لازمني نقمرو باش متخبلش عينيا. مش هو، مش هو. مش هي الشيرة من غادي هكا. طار هكا. زعما هوني. زعما كي نرجع من الأول يرجع هوني. مش يتعبني هذا خاطر مش تشدو تنافسو. بك من اللوطة مش من فوق. مشى لهوني donc خلينا نشوفو هوني. لا ما فماش حسو. المشكلة فيش اللي الجحور اللي تلمع ويني من هوني. وين يمشي هكا؟ هوني وين يمشي؟ باي انا لقينا حل اخر سهلة ماشي. نمشيو لهوني. ما نجمش نلقاه هنا. هاك ايه ما نجمش نراه. Normalement هذا normalement هذاك. بسم الله. هو ارتيكودا. صعب ال Rapid Ball تختفي شيء. Recharge. Recharge اخري. ما نحب نشدو normal، ما نحبش نشدو بال Master Ball. اما كان قاعد هكا نستعمل ال Master Ball، ما عنديش حل اخر. وين déjà ينقصوا برشا. ال taux نتاع شدهم بال Hyper Ball شوية ضعيف، يعني تنجم على 40 50 كرة تشدو. Donc احنا تو باش نستعملو ال Master Ball وننهيو المهزلة. بسم الله. يعني ديما ردوا بالكم كان معكمش ال Master Ball باش تشدوهم، تعبيو بال Hyper Ball وتحطوا full charge باش ما يقتلوش جملة، وتقعد ديما تستعمل في ال Hyper Ball. OK ال PC باش نعملو mise à jour. OK باهي تويكا باش نكتو باش نعملو، نرجعو لديال احنا سميناه ديال، نعاودو نداويو بوكيمون متاعنا، نداويو بوكيموناتنا ونمشيو نشوفو بوكيمون légendaire الاخير في جزيرة الدرع اجري ارموغ. قعدنا واحد بركة l'oiseau noir. Ça va pas beaucoup nous avancer. OK, donc صعيب شوية خاطر هو حسب ما قالوا لي يعمل دورة كاملة على الجزيرة. نجمو نقعدوا احنا في بقعة، دوب ما يوصلنا نزفروا له يولي يهبط ينافسنا. ما هي مش مشكلة، مش مشكلة. donc نكملو في الحلقة نتاع اليوم، نكملو، نجمو نخرطوا له ونكملو الحلقة نتاع اليوم. باهي، احنا واش نعمل؟ باش نمشيو نقعدو له خاطر normalement باش يجي عن طريق الثنية هاي. لعنة الله عليك ولعنة الله على ابليس. تولي وقتك. اوه OK، سهل سهل. سلفورا. OK يا سي سلفورا تويكا. نستعملو Hyper Ball ديما، نحب ديما نجربهم وما عندي ال Master Ball، يعني كانوا حنا نستعملو ال Master Ball. بسم الله. يوليش واحدة لحظة مش نقعدو نغامرو، يستعمل هيك يوليش confus ولا حاجة، يولي ينقص هو بطبيعته، ينقص من ولي يموت لنا، مش مشكلة. Master Ball نكملو حلقتنا مع اليوم. Ok. Envoyer dans le PC. وهكا نكونو كملنا OK. توا باش نمشيو لديلان ونقولوا له انا شدينا le trio légendaire oiseau. نشوفوهم أحلامهم هما إلكتور أرتيكودا أو سلفورا. سلفورا برك هو potentiel تاعو رائع جدا، bien هذا bien supérieur وهذا supérieur moyen. مش مشكل، نجم نحصلنا من نص كي نوصلنا من 100. نجمو نحصنوهم. OK. بالواحد بالواحد نعملو مش حكينا عليه. Montre-moi نوريهولو اللي يشوفو. هكا terminé. Mais dis donc, chef, je viens de réaliser un truc. Je crois bien que tu as terminé avec la mission d'exploration d'Ilmax. Franchement, félicitations. N'empêche, je ne reviens pas que tu sois tant investi dans cette aventure. J'avais noté ces histoires à dormir debout en me disant que ce ferait un bon thème de voyage. Mais je ne m'attendais pas. Ok. C'était vraiment des Pokémon légendaires. Bien sûr. Ok. شنو cadeau؟ Carte هيك متاع بيفونيا بنتو. ما تقوليش تعمل combat تو، خلي combat في الحق. C'est rare qu'on se croise en dehors du grand. ديما هي موجودة في الواحد. Papa va vite trouver un autre légende, t'inquiète pas. Une forme de survie bling bling. Normal ال fin تاع l'histoire، يعطيك صح، ال fin تاع l'histoire الحقيقي يعني نتاع القصة. اما راهو مازال عندنا الاثار ما عملناهمش، ما كملناهمش، مازال عندنا زاد البوكيمون Pokédex ما كملناهش. اما ال fin نتاع l'histoire هكاهو. Notre légende de résolver une lampe. شنو هذا؟ اها. هاي ثم حاجة أخرى، كذا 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 كذا، مش باينة تصويرته مليح. Elle appartient sans doute à Dylan. Rendez-vous au grand antre Dynamax pour la lui apporter. Ok. باهي، donc قصتنا قصة رئيسية متاع ال DLC Courant Neige presque وفات، كي خذي وفات، مش presque وفات. قعدنا ال Pokédex وقعدنا ال légende هذه اللي خرجت لنا تويكا. خذينا les Pokémon légendaires نتاع Pokémon légendaires. باهي، مثلا باش نوريكم حاجة أخرى déjà تويكا. باهي، باش نوريكم كيفاش يتحد مع خاطر هذا ما عندناش منه احنا. Ok. حبيت نوريكم سيلفوري مع الحصان الثلجي وسيلفوري مع حصان الأسود، الحصان الطيفي، يولي Psy Spectre، يولي Psy Glace. الشكل نتاعو هو المنظر نتاعو نتاع Spectre خير. و le trio légendaire نتاع l'oiseau Électhor، Artikodin، Sulfura نتاع Galar، déjà forme Galar موجودين. بوكيمونات زاد légendaires نتاع ال DLC Regieleki électrique، و Regidrago اللي هو dragon زادا كيف كيف. En plus Regigigas تنجم تحصلوا عليه كي تتحصلوا على ثلاثة بوكيمونات هذوما نتاع Regi: Registeel، Regice، Regirock، Regieleki، Regidrago. كي تحصلوا عليهم ثم جحر في مكان معين تلقاو Regigigas في جحر Dynamax، تنجموا تنافسوه وتربحوه. Donc ان شاء الله نكونوا وافقنا في الشرح نتاع البوكيمون ال DLC رقم 2 Courant Neige نتاع بوكيمون الصيف والذرة. زورونا على الموقع تريدشير.جا، زورونا على قناة يوتيوب. مازال عندنا les Pokédex ان شاء الله زادا باش نكملوه، ما تنساوش عندنا ال Pokédex باش نكملوه. Déjà ما قعد فيه برشا بوكيمونات، 171، 171 وهو في 210، يعني قعدونا في راسك 40، 39 بوكيمون. ان شاء الله نحاولوا نكملوهم في حلقات الجاية. كما تشوفوا البوكيمونات légendaires presque كلهم خذيناهم هم. Donc نخليكم نقول لكم اللقاء. زورونا على الموقع تريدشير.جا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. كما قلت لكم بالنسبة بعد ما نكملوا كل شيء باش نوليو نعملوا live على الفيسبوك، على تسبلي، مش على اليوتيوب. نعملوا live باش نكملوا برشا، يعني جدوا les Pokémon légendaires. حقي اذا نسيت حاجة اخرى باش وريتكمش les Pokémon légendaires اللي شديتهم. Latias، Mewtwo، Suicune تعرفوه، Rayquaza كيف Solgaleo، Oxyronas، هذوما كيف شديناهم. هذا بوكيمون جاني هدية، Dracolosse shiny بال échange، et en plus Pokémon Mouscoto. Mouscoto شديته هذا انا. Mouscoto ما يدخلش في ال Pokédex، يتشد كلشي بال Ultra Ball. C'est un Pokémon خارق. déjà عندنا مقال في الموقع متاعنا على البوكيمونات الخارقة اللي تشدوا كلشي بال Ultra Ball. نخليكم ونقول لكم الى اللقاء. زورونا على الموقع تشرفونا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. الى اللقاء، تشاو. Message قبل ما نمشيو، ذكرت قبل ما نكملوا الحلقة خلينا نمشيو نقابلوا ذي تو، خاطر نجم نمشي انا نلعب وحدي غادي وانتم ما تحضروش على ال discussion اللي باش نعملها انا وفيديو. Donc خلينا نحضر عليها الناس الكل ونكملوا حلقتنا. OK، مادام ما كلمتوش به en tout cas مش مشكل، مادام ما كلمتوش مش باش يقول شنو عنده. Donc نكملوا حلقتنا هوني. الحلقه الجايه باش نكملوا ديلان، نكلموه هو وبنته ونشوفوا شنو نجم يعطينا في ال légende اللي كنا نشوفوا فيها. نخليكم تنقول لكم اللقاء. زورونا على الموقع تيشير.جا، على قناة يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. الى اللقاء.